السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل صينية كرات اللحم والبطاطا بالبشاميل. بدون ما احكي كتير، لحال الأكلة بتحكي قديش هي كريمية وقديش لذيذة وقديش مكوناتها متجانسة مع بعضها. ما حكتر كتير حكي، خلونا دغري نبلش بطريقة التحضير. أول شي بنبدأ بتحضير البطاطا. عندي هون 6 حبات بطاطا حجم وسط، مقشرين ومغسلين، بدي أقطعهم لدوائر رفيعة. منقطعهم بهيدا الشكل دوائر تكون رفيعة، مش كتير كتير رقيقة كمان ولا كتير تكون سميكة. بدنا بهيدي السماكة كرمال بس نقليها وتتحمر عنا، وبعدين نحطها بالصينية تتشرب البشاميل بشكل منيح، تعطينا طعم كتير لذيذ. ضفت ملح على البطاطا، وهلأ حميت الزيت منيح مشان اقليهم. نقلي البطاطا بشكل طبيعي حتى يتحمروا عنا بشكل منيح. انا بنزل كل كمية البطاطا، بحركها اول شي مشان اقلبهم بشكل منيح بالزيت. برجع بعدين بتركهم، ما بدقرن ابدا لانه بيكونوا طريين وبصيروا بيخبصوا على بعضهم لحتى يتحمروا. بس يصيروا الحبات كامشين على بعضهم، ساعتها منحرك بسهولة كرمال ما يخبصوا، بيصير شكلهم ما كتير حلو. بس تتحمر البطاطا بنرفعها، بنحطها على ورق لتمتص الزيت منها. وهلأ بنحطها على جنب وبدنا نبلش بالبشاميل. بطنجرة صغيرة حطيت ملعقتين كبار زبدة، بدي دوبهم بشكل كامل، وبدي ضيف عليهم ملعقتين كبار من الطحين. هلأ مقدار البشاميل اللي عم نعمله هلأ بهيدي الوصفة غير المقدار العادي اللي بنستعمله. هون عم نعمل بشاميل تكون رخوة عنا، مثل قوام كريمة الطبخ. بدنا اياها تكون رخوة لأنه بعدين اسا بدها تشد بس تبرد شوي، واسا كمان بدها تشد بس نحطها بالفرن مع البطاطا والبطاطا تتشربها. فنحن ما بدنا اياها تكون كتير سميكة، بدنا اياها تضل كريمية وتضل رخبة شوي، بس بدنا نقدمها لنحس بقوام الكريمة بالطبخة. هالقوام كتير بيعطينا شي حلو مثل كريمة الطبخ يعني، بس بفرق انه عم نعملها بالبشاميل. بعد ما قلينا الطحين شوي مع الزبدة، منضيف شوي من الحليب، ما منضيف كل الكمية كرمال نخفقن مع بعضن، ونروح اي تكتلات موجودة عنا. النار ما لازم تكون قوية كرمال ما يلدوا عنا المكونات. كمية الحليب اللي عم بستعمله على الطحين والزبدة ضفت 4 أكواب حليب. يعني عم نستعمل نحنا طحين وزبدة قد نصف الكمية اللي بنستعملها بالعادة، لأنه ما بدنا اياها تصير كتير تقيلة عنا. مثل ما قلنا بدنا اياها تضلها شوية هيك كريمية ورخوة كرمال تعطينا القوام اللي بدنا اياه. بس تدفى البشاميل عندي ضفتلها مكعب مرق خضار. في حال ما بدكن تضيفوه بتملحوا، بتضيفوا انتو البهارات اللي بتحبوها بالبشاميل. منضلنا عم نخفق بالخفاقة اليدوية بعد الغليان شوية، يعني عدة دقايق، حتى نوصل لهيدا القوام. بدنا نوصل لقوام ماسك على بعضه، مش رخو مثل الحليب السائل، بس بنفس الوقت مش كتير تقيل على بعضه. بدنا اياه هيك بس نشيله بالملعقة يكون رخو عنا وكريمي. وهلا بدنا نعمل خلطة كرات اللحم. عندي هون نصف كيلوغرام من اللحم المفروم، ونضيف عليها نصف كوب من البقسماط او الكعك المطحون، نصف ملعقة صغيرة كزبرة يابسة، نصف ملعقة صغيرة سبع بهارات، نصف ملعقة صغيرة بصل بودرة، وربع ملعقة صغيرة فلفل اسود مع حصين توم مهروس، ورشة ملح حسب الرغبة. وبنخلط المكونات كلياتها بالايد حتى تتجانس بشكل كامل وتصير سهل انها تتكور عنا. كمان اللحمة لازم تكون كتير باردة كرمال دغري يتسهل ان نكور الكرات، بيكون قوامها اجمد على بعض، وخاصة اذا فيها شوية دهن دغري بتصير بتتكور عنا. هلأ منشيل كل كرة، اول شي بنضغط عليها بالايد مثل ما عملت، بنرجع بعدين بنكورها. بس نضغط بالايد منشيل اي هيك فراغات موجودة عنا، بس نكورها بتصير دغري بتكمش على بعضها. منكور كل الكرات بنفس الشكل حتى نخلص كل الكمية. هذه الكمية اللي طلعت معي هلأ جاهزة حتى نقليها. بمقلاية حامية منحط شوية زيت، وبدنا نحمي المقلاية وننزل كرات اللحم على مقلاية تكون حامية. لازم هيدي النقطة تكون حامية عنا كرمال دغري ياخدوا لون. ننطر شوي حتى ياخدوا لون من اول وجه، ومنبلش نقلبهم شوي شوي حتى ما يخبصوا ببعضهم لحتى نوصل لهيدا اللون وللاستواء المطلوب. وهلا بصينية الفرن بدنا نحط طبقة البطاطا يلي قليناهن من قبل، منحطهم كلياتهم ونصفهم جنب بعضهم بهيدا الشكل.
وهلأ فوق البطاطا بدنا نحط نصف كمية البشاميل اللي عملناها مش كلياتها. شايفين كيف قوام البشاميل؟ هيك بدنا اياه، ما بدنا اياه يكون كتير تقيل معنا، لا اذا كان كتير تقيل بدنا نحطه فوق البطاطا. البطاطا منا حتتشربه، ما حيطلع معنا القوام الكريمي يلي شفناه بأول الفيديو. وهلأ فوق البشاميل اللي حطيناه بدنا نحط كرات اللحم يلي قليناهن، بنحطهم بشكل كامل وبنوزعهم على كل الصينية. وفوق كرات اللحم بدنا نرجع نحط نصف كمية البشاميل المتبقية. طريقة البشاميل الرخوة كتير سهلة، ما تخافوا إذا بعد الغليان ما كنت كتير عم تكمش، اتركوها شوي شوي، يعني هيك شوية دقايق لحتى توصلوا للقوام المطلوب. بس تحسوها خلص هيك فيها شوية كمشان على بعضها، يعني خلص مشي الحال. مهم ما تكون كتير رخوة مثل الحليب السائل، كأنه الطحين مثلا ما عمل أي مفعول. نحن بدنا اياها هيك تكون شوي متماسكة على بعضها، كرمال بعدين اصلا تتقل وتسمك أكتر بالصينية. هلا بعد ما خلصنا كل الطبقات بدي احط جبنة موتزاريلا على الوجه، فيكن تستخدموا اي نوع جبنة بدكن اياه. وهلا نحنا بدنا نكون محميين الفرن على جنب، بدنا الفرن يكون حامي. منفوت الصينية بالرف الوسط، النار من الاسفل، من 15 دقيقة ل 20 دقيقة. بدنا اياها تسخن منيح، وبدنا البطاطا تتشرب البشاميل كمان بشكل منيح. وبعدين منحمرها من فوق حتى نوصل للتحميرة المطلوبة. وهيك أكلتنا بعد ما طلعناها من الفرن، أكلة جدا رائعة، بتبيض الوجه قدام العيلة وقدام الضيوف، وحتعجبكن كتير إن شاء الله. مشوا على الوصفة بكل المقادير والخطوات اللي حطيتها، وإن شاء الله حتحصلوا على أطيب أكلة. شايفين كيف البشاميل عاطينا نفس قوام كريمة الطبخ، هيك رخو وخفيف بنفس الوقت متماسك على بعضه. أكلة جدا جدا لذيذة، كتير كريمية، والجبنة كمان اللي فيها جدا رائعة. فعلا كتير بنصحكم تجربوا هذه الأكلة وتعطوني رأيكم فيها، وإن شاء الله كتير حتعجبكم. صحتين وهنا.